أهلا ومرحبا بكم معنا في فيديو جديد من قناة The Oil Show. الفيديو ديال هذا النهار غادي نبارطاجي معكم شنو شريت في التقضيه ديال هذه السيمانه. يلا نبداو. كتشوفوا معايا هذه هي التقضيه ديال هذه السيمانه اللي درت، وقلت علاش لا ما نبارطاجيهاش معكم. الا استفدوا معايا هي 5 الناس 10 الناس راه مزيان. اذا هادي نوريكم شنو تقديت هذه السيمانه وتقدر تعطيكم افكار سورتو للناس اللي ما مولفينش يتقداو وعاد مشاو يسكنوا بوحدهم في شي مدينه بعيده ولا قريبه ماشي مشكل، ولكن عاد بداو يتقداو. اذا تقدر هاد لا فيديو هادي تعاونهم. يلا نبداو بالجهه ديال الخضره. هنا عندي خيزو، عندي كيلو ديال الخيزو. عارفين ان الخيزو كنستعملوه دائما حنايا، سواء لا في الطاجين، نقدروا نديروه في لي سالاد، نقدروا نخضروا به اي حاجه. وهادو لي دو كلاسيك، بطاطا وخيزو. الوغ هنا في بطاطا عندي بوري بوتاج فور، اختاريت هذه. نورمالمون كنشري هذيك بوم دو تير بوغ لي فريت، كتكون كبيره شويه، ولكن هاد المره هذه كيف ما كتشوفوا معايا خديت هذه اللي الشكل ديالها متوسط. تقدر ديروها في اي حاجه، يمكن نديروها سالاد شود، يمكن نديروها في طاجين، فريت، بوركوا با في الفرن بحال اللي كتبين هنايا، نديروها بوري ايتترا. وانا ديجا جربتها بوغ لا بوري وكتجي زوينه، حيت بحال لا تيكستور ديالها دغيا كتحل. هاهما نتوما كتشوفوا في الصوره. ابري هنايا عندي فليفله تريكولور. دونك هنا عندي الخضراء هاهما كتشوفوها، عندي الحمراء والصفراء. دونك خديت فليفله، خديت اوسي القرعه. فوالا. هنا عندي البروكولي انا كيعجبني بزاف. عارفه ان بزاف الناس ما كيعجبهمش البروكولي، ولكني باردون الا جربتوه في المقله مشحر ولا مع لي سالاد كيجي رائع جدا. تجربوه وقولوا لي الا عجبكم. ابري هنا عندي مطيشه كنستعملوها حنا بزاف المغاربه في كل شيء، في البيض ومطيشه، في لي سالاد، في النصيب ديال الغداء، في كل شيء. دونك فوالا لي كلاسيك اللي عندنا هنايا، مطيشه، القرعه، بطاطا، خيزو. ابري هنايا عندي الحامض سي فيتامين سي، سورتو مع هادشي اللي واقع دابا خصنا دائما ناخذوا الجرعه اليوميه ديالنا ديال فيتامين سي. الحامض كيعتق في البرد، تقدروا ديروه مع الحامض والعسل بالنسبه للبرد اللي ضاربو البرد، ولا باغ اكزامبل في الماء. راه سي ان ديتوكس، كديروا دي ترونش وكديروهم في الماء سخون ولا في الماء عادي، و سي ان ديتوكس بور لو كور مزيان بزاف. دونك فوالا هادشي اللي كان بور. ما عرفتش واش وريتكم البصله، وي عندي هنا البصله اوسي. دونك فوالا. دونك هادشي اللي كاين في الجهه ديال الخضره. ابري ما حدي هنا حطيت بوب كورن. عارفه ان هذه ماشي صحيه 100%، ولكن انا كنفضل لي بوب كورن على لي تشيبس، او موان ماشي زعما مضرين بالصحه بزاف. في ليدل لقيتهم جابوا سلعه ديال امريكان. دونك هذه ديال امريكان واي ماكيندي، وخديتها بسافور بور، كانت سافور سكري وكانت سافور سالي اوسي. دونك فوالا. ابري شنو عندنا البرسيل كنحتاجوه دائما في الطياب. خديت هذا الفورما اللي بلو غران. نورمالمون كيكون الفورما ديال البرسيل بحال ديال التوابل راه صغير، وريه هنا كيبان لكم شويه كبير، مي فريمون راه صغير بزاف. دونك انا خديت هذا الفورما اللي كبير. دونك برسيل. عندي هنايا جانجامبر سكينجبير مطحون، كنحتاجوه في كل شيء ومزيان بزاف. دونك خديت منه. ابري في لي فروي خديت الكيوي وخديت البنان وخديت الميرتيل ولا البلو بيري، وهنا لتحت عندي الفرامبواز. دونك فوالا. هنا هادي تشوفوا حدا لي فروي عندي فيتامين سي. علاش خديت فيتامين سي اون دوزيام فوا؟ حيت لقيت دايرين فيه السول، دونك دايرين جوج ديال لي بواط.
المهم طايحين في الثمن. دونك الا خديتي وحده كينقصوا لك الثانيه عليها موان 50%. هذه كنت لقيتها في كارفور دونك خديتها. وسورتو كو فيها ماشي هي فيتامين سي بوحده مي تاع لا جولي رويال. كنت سمعت انا بزاف على لا جولي رويال انها مزيانه كتبوستي المناعه. دونك فوالا قلت علاش لا ما ناخذهاش. و سو سون دي كومبريمي ا كروكي دونك تنجربها ونشوف الا عجبتني. سورتو كو فيها سافور ديال الميل اي سيترون دونك قلت تكون مزيانه في المذاق. فوالا ابري ندوزو لهاد الجهه هادي. هنا encore une fois c'est pas aussi healthy que ça mais bon. عندي هنايا ناغيت. عارفين حنايا ملي كنجيو شي بعض المرات عيانين كندخلوا خصنا شي حاجه ساهله فيت في اللي نديروها دغيا دغيا 5 7 مينوت تكون واجده. دونك خديت ناغيت مره في السيمانه ما فيها باس. باغ كونطخ الا كنتو غادي تشريو هاد الماركه ديال ناغيت il faut faire attention حيت هاد الكوري والباربيكيو لي دو صوص ديال الكوري والباربيكيو ما زوينينش كاع اللي جايين مع هاد ناغيت دونك افيتي. ابري هنايا عندي البيض كاتيجوري ا فوالا. وهذا ما عرفتش شحال فيه نشوف. عندي فيه 12 البيضه دونك البيض. عندي طون خديت 3 ديال لي بواط ديال طون ديال ماتيشا. هنايا خديت دي ترونش ديال الفرomage ديال ميلبونا. بيان سور الا كنا عوالين نديرو باغ اكزومبل ان ساندويتش دي ترونش ديال الفرomage ضروري ما يكون منهم. فوالا هنا حدا الطون عندي الخبز. وصراحه هذا الخبز هذا كيعجبني بزاف ديال ليدل. هذا سي لو بان سياباتا الجديد و ماشي بحال الكومير. انا كنفضل هذا بزاف على الكومير صراحه حيت هنايا كاين فريمون هي لي باغيت وهذا دونك فو ميو ناخذوا الخبز بحال هكا. غادي تشوفوني انني هنا درت له فيلم اليمونتير. علاش؟ حيت انا كندير له والله كنشريه كندير له فيلم اليمونتير وكندخلو في الثلاجه باش نقدر نبقى كل مره نخرج شويه ونسخنو وما يخسرش. دونك كنديرو في الثلاجه حتى ملي كنبغيه وكنعاود نخرجو. فوالا هنا ابري عندي الدجاج ايغوييت دو بولي. وهنا عندي جون داشي بوف. هنا عندي ان جو d'orange à base de jus concentré 1 litre. هذا خديتو من مونوبري دونك هذا خديتو من مونوبري. فوالا وهنا عندي ياغورت عادي. انا كيعجبني ندير لي ياغورت مع لي فروي كيجي زوين بزاف. و اكثريا الا كنتو غادي تزيدو فوق منهم لي فروي سيك كيجي زوين. دونك فوالا هادشي اللي كان في التقديه ديال هذا النهار. كنتمنى انني عطيتكم ولو فكره صغيره على شنو يمكن لكم تشريو. ابري بيان سور هنا سكي مونك ناقص باغ اكزومبل لي ليكيد لو لي لو تي اتاي الحليب. هادشي انا ديجا عندي دونك ما خديتوش. ابري فوالا هذه هي لا باز جو بونس. الخضره الفواكه البروتين اللحوم وهادشي. ابري نتوما كتبقاو تزيدوا هذيك الشيء على حساب هذيك الشيء اللي نتوما باغيين. فوالا دونك هاد التقضيه هادي نقدر نقول لكم ان كنلقاو فيها بزاف ديال الفيتامين بزاف ديال لي بروتين اوسي اللي كناخذوهم من الدجاج واللحوم والبيض. لي فيتامين كناخذوهم بيان سور من الخضره والفواكه. باغ اكزومبل كناخذو فيتامين جي من الكيوي. كناخذو فيتامين سي وفيتامين او من البلو بيريز. كناخذو فيتامين سي او اون كونسونطراسيون عندنا فيتامين ا من لي فروي روج. دونك فوالا مين كناكلو بطريقه متنوعه كنقدروا ناخذو بزاف ديال لي فيتامين من هذيك الشيء اللي كناكلوه كسوا لي فروي ولا لي ليغوم ولا اللحوم. دونك فوالا خصنا
اوسي ما نساوش الحوت حتى هو مهم. هنا ما كتشوفوهش عندي هنايا حيت ما خديتوش، مي بيان سور تقدروا تاخدوه لو صومون مزيان. شحال من حاجه دونك مزيانه. فيتامين اش، خصكم تعرفوا ان فيتامين اش مهم، معروف سو لو نون ديال لا بيوتين، حتى هو مهم جدا. كنقدروا نلقاوه في الخضار، كنلقاوه في الكبده اوسي، في الكركاع، في اللوز، وفي شحال من حاجه. وهو مهم اننا ناخذوه حتى هو حيت مزيان للشعر باغ اكزومبل. دونك فوالا، كانت هذه هي الفيديو ديال هذا النهار. نتمنى انها تكون عجباتكم. الى عجبكم لي فيديو بحال هكا ما تنساوش تخليونا لايك وكومونتير، ونشوفكم في الفيديو الجاي. باي باي.